السلام عليكم. ان شاء الله النهارده هنتكلم على الجهاز اللي هو الميني دي سي يو بي اس، اللي هو هنحاول نشغل لنا الراوتر او حتى الكاميرا او حتى ممكن نشغل الشاشه كمان. وهنشوف ازاي دلوقتي في حاله ان الكهرباء قطعه والجهاز بيقعد فترات كبيره، ممكن يقعد 3 4 ساعات على حسب استخدامه. ده الجهاز انا طالبه من نون وموجود على امازون برضو بحوالي 2000 ونص على امازون، وعلى نون بحوالي 1750 جنيه. هو اسمه من شركه او تقريبا الموديل بتاعه سمارت كي انرجي ميني دي سي يو بي اس و8800 ملي امبير. تمام، ده شكل الجهاز. بيجي معاه وصلتين، وصلة الباور بتاعته الفيشه اللي بتركب عشان ياخد منها الباور، والوصلة التانية اللي هي يطلع منها الباور اللي احنا هنوصله بالراوتر او بالكاميرا او باي حاجة. كل الحاجات دي ممكن يشغلها، بيشغل البي او اس، بيشغل الايباد، ممكن يشغل تي في او شاشة كمان، وممكن يشغل طبعا الراوتر والكاميرا، ولو عندك انتنا الواي فاي مونيتور الحاجات دي كلها دي. لما تجيب العلبة او تجيب الجهاز هتشوف كل التفاصيل عليه. ده الجهاز بكل بساطة مش بتعمل اكتر من انك بتوصله بالباور. وحاجه مهمه جدا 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 لازم تاخد بالك منها هنا كده. خلينا نخلع كل حاجه مش مشكله، نعملها من جديد. هنا كده لو خدت بالك الجهاز بيطلع 9 فولت وبيطلع 12 فولت. تمام، وبالنسبه للحاجات اللي هي البي او اي اللي هو باور اوفر ايثرنت، ده هنتكلم عليه بعدين، اللي هو ممكن يشغل شاشه او يشغل اي حاجه تاني، بيطلع 15 فولت او 24. مهم جدا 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 قبل ما تبدا تشغل الراوتر او اي حاجه تعرف الراوتر ده محتاج كام فولت او بياخد كام فولت، وتقدر تظبط السويتش ده على 9 او 12. انت بكل بساطه على الراوتر ممكن تشوف هنا كده في الديتيلز، هتلاقي هنا مثلا الراوتر بتاعي 12 فولت. لو عندك 9 فانت خليها على 9. تمام، بعد ما بتشغله طبعا انا كده مشغله الباور بتاعه، لو هنا بتقفله وتفتحه بيقول لك ان حاليا اللي شغال هو ال 12 فولت على السويتش اللي انا عملته. وده كده حاله الشحن بتاعه الجهاز، هو حاليا 100%، مع انه بقى له ساعه شغال على الراوتر، كانت الكهرباء قطعه لسه راجعه دلوقتي، يعني عدى الساعه دلوقتي وبقى له 100% ما نزلش لسه. ده معناه انه ممكن يقعد 3 4 ساعات او اكتر على حسب استخدامك. الميزه فيه ان انا ممكن افضل مشغله عادي على الباور بتاعه، مفيش مشكله خالص. هوصله كده تمام، وبعد كده ببدا اوصل الوصله دي اللي هتطلع لنا الاوتبوت بتاعه سواء 12 فولت او 9 فولت. تمام، ده كده انا خلاص خلصت مهمه الجهاز. لو خدت بالك لما الكهرباء بتفصل الستيتس بتاعه اللمبه دي بتكون احمر، او كأن اللي هو مش داخله كهرباء، هو شغال على الشحن بس. طول ما انت موصله بالكهرباء فهو بياخد كهرباء بيطلع على طول، ودي الميزه. الميزه الاكبر دلوقتي الراوتر شغال على الباور بتاعي العادي، بتاع الكهرباء بتاعتي بتاعت البيت عادي خالص. انا كابل الباور بتاع الراوتر ده خلاص مش محتاجه تاني خالص. انا هبدا اوصله باي جاك من الاثنين دول. هو بيدي لك اثنين بحيث لو عندك مثلا كاميرا وراوتر او تو راوترز او حاجه زي كده او اي حاجه ممكن توصلها تاني. هيبدا دلوقتي الجهاز يشتغل زي ما انت شايف. دلوقتي ده باور الراوتر خلاص، ما بقاش ليه استخدام عندي خالص، مش محتاجه في حاجه. تمام، الجهاز شغال مطلع كهرباء للراوتر، والراوتر شغال وهيجي دلوقتي كونكت الواي فاي وكل حاجه. الميزه اللي فيه واللي دي مهمه بالنسبه لي جدا جدا، والفرق بينها وبين الباور بانك او بعض الاجهزه الثانيه، ان انا مش محتاج اسويتش في حاله ان الكهرباء تقطع. يعني الكهرباء لو فصلت بيفضل الراوتر شغال، ما بيحصلوش ان هو يسويتش اوف وبعد كده انت محتاج تفتحه تاني. فلو فرضنا دلوقتي كل حاجه شغاله على الراوتر شغال كل حاجه اهو، والجهاز شغال. ولو فرضنا ان الكهرباء دلوقتي فصلت، الكهرباء فصلت مثلا على جهازي، فانا هخلع الفيشه دي كلها، بدل ما اخلع دي ممكن اخلع على كل الفيشه. تمام، فاللي حصل كل حاجه فصلت الكهرباء، الراوتر لسه شغال زي ما هو. كل اللي حصل ان اللمبه بقت حمراء، ده معناه ان هو حاليا شغال على الشحن او البطاريه الليثيوم اللي موجوده في الجهاز. ودي اهم ميزه عندي، ان الراوتر ما حصلوش اوف وبعد كده محتاج اشغله تاني والكلام ده كله، فهو اوتوماتيك بيشتغل على طول. لو بصينا على البورتس اللي موجوده في الجهاز زي ما قلنا، عندنا ده الاوتبوت اللي هيطلع منه الجاك ده توصله براوتر او كاميرا. وعندنا يو اس بي ممكن توصله بيو اس بي، تشحن بيه موبايل، تشحن بيه كيبورد ماوس ايربودز اي حاجه، وتاخد يو اس بي وتطلع لك باور على طول زي كابل الشحن ده كده. يو اس بي وهتبدا تطلعه وتشحن منه الموبايل، مفيش اي مشكله خالص. ممكن تظبط برده الفولت، لو موبايلك عايز 9 اديله 9، عايز 12 ياخد 12. انا ما عنديش معلومه صح ولا غلط، تقريبا هو محتاج 5 مثلا، ممكن 9 تكفي برده يعني. تقريبا يعني لو انت عندك 5 ممكن ياخد اكتر، لكن العكس لا، انا مش متاكد، بس دي ممكن تكون معلومه يعني صح او غلط. طيب، عندنا الحاجه المهمه جدا اللي هي حته البي او اي. تمام، دي اللي من خلالها ممكن تشغل شاشه او تشغل بي او اس او حاجه زي كده. دي فكرتها حاجه اسمها باور اوفر ايثرنت، اللي هو بتديله كابل زي بتاع النت اللي انت عارفه، اللي هو بيركب هنا كده في زي في اللان بتاعت الراوتر. تمام، بيكون في كونفرتر ممكن تلاقيه على امازون، احاول احط لكم لينك ليه برده. كل الموضوع بانك توصل الكابل هنا اللي هو عامل زي بتاع الانترنت، هو فعليا بتاع كابل الانترنت، وبيطلع لك منه جاك زي ده كده.
الشاشه عندي ما فيهاش البي او اي، فممكن تلاقي ليها حاجه اسمها كونفرتر بياخد من البي او اي ويطلع لك جاك زي ده او يو اس بي، او ممكن يطلع لك اللي هو الكابل بتاع الشاشه او حاجه. بس بكل بساطه هو بيطلع لك اوتبوت وبيطلع لك البي او اي وبيطلع لك يو اس بي. بس ده باختصار يعني الجهاز، وزي ما قلت لك هحط لك اللينك بتاعه على نونو وعلى امازون، وممكن تجربه يعني. واتمنى يكون الفيديو مفيد، وشكرا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.